دوبلكس مساحة ديال 150 متر carré، وبشحال؟ غير ب 54 مليون كنعطيك دوبلكس مساحة ديال 150 متر carré، كيجينا بثلاثة ديال الغرف، جوج ديال الصالونات و finition غزاله ما شاء الله كيف كتشوفوا. donc هاد الدوبلكس هذا كيجينا بجوج ديال الطوابق. الدخلة ديالو هي هذه، كندخلوا كنلقاو la cuisine ديالنا اللي كتجينا ب des placards لتحت و des placards فوق، الرخام الجالاكسي، بلاصة ديال ماكينة المواعن وبلاصه ديال الثلاجه، وكتجينا بالفران و la hotte و finition ما شاء الله غزاله. وعندنا الصالون اللي كيجينا بشرجم كبير ما شاء الله كيف كتشوفوا، فراه مشمش مزيان. عندنا الصباغه غزاله في الحيط، les LED، les spots، treillis، l'habillage بالعود غزال ما شاء الله. صراحة finition ما عندي ما نقول عليها. بلاصة ديال التلفازه ديالنا هي هذه. بالنسبة les chambres، عندنا deux chambres الفوق و chambre وحده لتحت. voilà، ال première chambre كتجينا بتيراس، بلاكار كبير ما شاء الله، وال deuxième chambre ديالنا اللي هي هذه. voilà، عندنا ال salle de bain، voilà، كيجينا vase، مراية ديالو، تواليت ودوش رشاشه. خليكم معايا نكتشفوا الطابق تحت الارضي ديال هاد الدوبلكس هذا. voilà، حنا في الطابق تحت الارضي. كيف كتشوفوا الصالون كيجينا كبير ما شاء الله، كيف كتلاحظوا فرش الشميشه داخل ما شاء الله. هاد الدوبلكس هذا الثمن ديالو راه غير 54 مليون الا استفدتي من الدعم، ثمن جد مناسب. الا ما استفدتيش من الدعم كيبقى لك ب 61 مليون. donc troisième chambre ديالنا هي هذيك. الناس اللي intéressés يتواصلوا معايا على الرقم ديالي. ما تنساوش ديروا j'aime، commentaire، تخليو لي فيه الراي ديالكم على كيفاش جاكم.